سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وانتم راكم تشوفوا في la vidéo تاع اليوم. La vidéo تاع اليوم رايحة نشارك معاكم une routine من 12 من رمضان و 13 من رمضان، parce que les vidéos كانوا بزاف قصار سما لصقتهم. La vidéo تاع اليوم راح تكون متنوعه، حتشوفوني نسيق، نطيب، نقرا، درتهم كاع. قبل ما تكملوا la vidéo البنات، ما تنساوش ديروا les j'aime و abonner و commentaire شباب كيما نتوما، ودوكا نخليكم مع la vidéo. كما شفتوا البنات، غسلت toilette و salle de bain حاشاكم بالرغوه والتزرزيق والتفحفيح، قلبت فيهم جني. ومن بعد رحت نشف هنايا في ال couloir، سيقته بالماء وجبت، ومن بعد جيت نشف. بعد كي كملت كاع بلعت التواقي وظلمت الدعوة، جيت عطرت كاع البيوت. ومن بعد فرشت les tapis تاع toilette و salle de bain حاشاكم. ومن بعد جيت لهنايا كنت نرطب في يديا. كان اذن الظهر، رحت صليت الظهر ومن بعد رحت قريت القرآن. قولوا لي نتوما وين راكم واصلين في القرآن. Guys، دوكا كملت صليت الظهر وقريت قرآن. دوكا نروح نقرا physique، راح نقرا 4 سوايع على الوحدة الزوجة، نسي نعاود ندير révision، نتفكر شوية القوانين تاعها، ومن بعد موراها نروح نقرا جغرافيا. مور الجغرافيا نقرا français. ايا ونشوف وقتها نكملهم. الا نجم نكملهم قبل الفطور impossible parce que نعيا، سما حنخلي français مور الفطور ان شاء الله. وثاني عندي ملخصات تاع ال français شابين تاع الوحدة الاولى والوحدة الزوجه، اللي تبغيهم كما قلت لكم تبعث لي في انستغرام نبعثهم لها، parce que ما عرفتش نديرهم PDF. وهذا مكان، كملوا la vidéo حتى التالي. كما راكم تشوفوا البنات، بديت نقرا بال physique، قريت من عند هذا سيد احمد شعلال، الشيخ روعه، مش عارفه وين كان مقبل، ما عرفتوش كامل. البديه رجعت الوحدة الزوجة، عطانا كاع الحالات، لخصت معاه. ومن بعد كان اذن العصر، رحت صليتو وزدت قريت ثاني من المصحف. الانترنت راهي زفت، ما قريت والو، بصح راهي هكا. الانترنت اليوم زفت، حبست وجيت نقرا جغرافيا، فارس الاتحاد الاوروبي. هنايا مور الفطور جيت نشرب لاتاي وقلب اللوز. كما شفتو كانت connexion هبلتني حتى في الليل كاع باش تقمت شوية. كملت قريت السقوط الحر والشاقولي، وكنت كملت درت الملخص تاع فصل الزاوج تاع الجغرافيا، كنت كملتو كاع الدروس برك ماشي مصطلحات. وكي كملت هذيك جغرافيا و physique ورحت قريت français. شوفوا هذا الملخص، الى عجبكم نحطه لكم في قناة التليجرام. حليت قناة تليجرام، وحده اقترحت عليا في les commentaires، قالت لي ماشي كاع الناس عندهم انستغرام، ديرنا في التليجرام. درت لكم في التليجرام، نخلي لكم الرابط في التعليق المثبت، ادخلوا تصيبوا ملخص anglais حاطاتو، وإلا عجبكم تاع français ثاني نزيد نحطو لكم. ومن بعد هنايا كنت كملت، كي كملت رحت رقدت. هنايا البنات كما راكم تشوفوا كان خلاص النهار الاول اللي كنا فيه 13 من رمضان، ودوكا هذا 12 من رمضان اللي راكم رايحين تشوفوا فيه غير الطياب. كنت تشاهيت فيه الشلاضه تاع المقارون، كنت ندير فيها كما راكم تشوفوا هنايا، كنت نقطع في الكاشير. وثاني راح نشارك معاكم تحلية كانت ماما دارتها. كملوا la vidéo حتى للتالي البنات، واللي لحقت لهنايا من la vidéo وتقولي في les commentaires هي منين، من اي ولاية راهي تتابع فيا. ايا دوكا نكملوا la vidéo تاعنا. كما راكم تشوفوا هنايا كنت نقطع في الكاشير باش ندير به شلاضه تاع المقارون، تشهيتها. انا بزاف نبغي les pâtes ونتشهاهم في رمضان بزاف، parce que ما نديروهمش في رمضان، يطيبوا غير. طواجن وكاع، سما les pâtes ما يطيبوهمش. هنايا كنت نقطع في الزيتون الاخضر، ومن بعد قطعت الزيتون الكحل، وكانت عندي ثاني ال maïs، وثاني غليت حبه بيض وقطعتها. ومن قبل كنت غليت المعقارون، درت له في الماء الزيت والملح وغليته، وثاني درت فيه la vinaigrette اللي كانت ماما خدمتها في الدار، جات بزاف بنينه. قولوا لي البنات نتوما شي الحاجة اللي تشهوها بزاف في رمضان؟ انا نشهى المقارون سباكيتي، نموت على حاجة تسموها les pâtes. كيما راكم تشوفوا هنايا كنت نقطع في الزيتون الكحل، ومن بعد موراها قطعت البيض اللي كنت مغلياته ودرتهم في الشلاضه. بما انه رانا لحقنا النص من رمضان، قولوا لي الى نبدا نشارك معاكم روتينات تاع تحضيرات العيد اللي راح ندير فيهم وصفات تاع الوجه، les masques تاع الوجه ثاني. قولوا لي في les commentaires الى راكم باغيين نشارك معاكم هذا النوع من les vidéos، نخرجوا شوية من جو تاع القراية وكاع، بصح نبقاو نقراو، ماشي ما نقراوش، نقراو ونديرو ثاني كاع الصوالح نديروهم ضربه واحدة، ماشي غير نقراو باش ما نكرهوش ثاني ونخرجوا من هذيك la routine تاع غير القراية القراية. et voilà البنات، هنايا كنت كملت قطعت كاع الصوالح اللي كانوا عندي اللي راني رايحة نديرهم في المقارون. ومن بعد هنايا جيت جبت المقارون تاعي اللي كنت غليته وحطيته، ودرت فوقو كاع هذوك الصوالح اللي كانوا عندي. درت الكاشير، زيتون خضر وزيتون الكحل وال maïs وثاني la vinaigrette، وخلطتهم. جات الصراحة بزاف بنينه، ماشي parce que انا طيبتها، بصح جات بنينه، و surtout ديك la vinaigrette زادت فيها النص. كما راكم تشوفوا درت هنايا قاوي، ما نجمتش نخلط في هذا الطبسي تاع الزجاج اللي راني دايراتو، عاودت رحت درتو في طبسه كبير وخلطته ودرت له la vinaigrette فوقو. شوفوا كيفاش خرج يشهي، راهو يبرق. ديروش عليا راني ندير في المونتاج وانا صايمه، c'est pour ça راني نقول هكاك. شوفوا كيفاش خرج البنات، جا بزاف هايل. ومن بعد دوك جيت هنايا نوري لكم التحلية اللي كانت دير فيها ماما. كانت دارت هذاك الكاطو بيمو، كانت دارتو في القهوة والحليب والسكر، تشمخاتو فيهم، ومن بعد دارت طبقه تاع ال flan، ومن بعد زادت دارت فوقه طبقه واحدة اخرى تاع الكاطو، وزاد دارتو طبقه تاع ال flan فوقهم، ال flan اللي كانت دارت له la crème chantilly وطلعاتو. هنايا جيت نشارك معاكم البنات طاولة الافطار اللي كنا درنا الكباب وهذوك les mini محاجب، وهنايا المقارون تاعي الاسطوري، وهذه هنايا التحلية. جيت نوريكم كيفاش خرجت بزاف بنينه، زدنا درنا فوقها شيكولا وهذيك noix de coco، جات هايلة. وهنايا كنت نشرب في لاتاي وناكل فيها هي ثاني. وهنا تكون خلصت la vidéo، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.